شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم سيف. اليوم رجعنا لكم مقطع جديد، شلون نسوي حرب البيض. هذا التحديث هذا قاعد تشوفونه، التحديث هذا. لا، اولا لازم ما يكون اسمك ستيف. شوفوا، هذا هو، طبون طبوله. يلا اشتغل. هاي اشتغل. طبعا انواع السيرفرات بدون تسجيل. هاي، طب هذا واطلع. بعدين ال game، بعدين نخرج. هذا المقطع طبعا حبيت اسوي لكم حرب البيض، مو هو مو حرب البيض، هو انواع الحروب survival وهاي. يلا مع السلامة، واتمنى استفاديتوا. bye bye.